على الشعر والشعر في القمة وليستوى اللعب ويش تقول صفينا خلوها الغامض فاطمين عن حليب أمه شرب حليب المراعي من كراتينه الشعر ما جود والعربان ملتم غنوا بشعر المعاني في ميادين ما نرخص الأولى والذمة الذمة حقيقة يا ثبيتي كلها زينة خلوها اللي يا بيهوش من عقب انت ذر دم لن طعني في خباه يرد سكينة البرق اللي انت لا تلتفت يا عم يا غامدي اشتبع بسليمة وجهينا اللي مع سيف فالسكين ما تهم بيجرد السيف ويجند المعادين دام المصلي لي صلى على اليمة بيجاور البدو وتربع بعارينا تراك ما تعرف الكسرة من الضامة واللي مدرسك ما ديني على دينا الزيد يا اللي ما غير يسف في الشام يغلف الورد في حي الكارنتينا يا ولد يا ولد الشاعر اللي يفك العلم ويخم ما هو خليفة لبو باكور وسنينة عاش العراقي بطبع الغدر والنمى ومحلق لحيته ومكحل عينه عاش العراقي بطبع الغدر والنمى انت حبالك توردها على الجامة Yeah.
لكن ذا الوقت تجيبه ممتلي طينال كلن يدور على أخوه ولد عمه وليتبر ومنه جعل الله يعينه يا ولد يا ولد ما غير داريك أخاف تضوي انطمه والورد ما يقطع فلا من بساتين هذا الثبيتي ما غير يعصب العمة ويخم شعر ابن عمه من دواوينه الغامض لو يخش الداب معكم يقول حسيت شي زين يا زينة بندك ما تسلم الهف وهو لزم والعقل يحتاج من يا زنب ليتنا لا تجحد الداب وانت ذايق انسم كم ليلة ذوق تسم من بيننا بينه الغامض من بعضكم ما كثر همه لكن غنوا ولحن يا اللي ما غنينا خلوها وش رايك نقفل الموضوع وانت يغير